السلام عليكم يا رجاله. بسم الله الرحمن الرحيم. ان شاء الله نوضح في الفيديو دون طريقه خف الدهانات عامه، اي دهان. يعني السيستم اللي معانا دلوقتي كبسي، احنا الكلام ده يمشي على اي سيستم، كبسي، جلازوريت، ديبون، كروماكس، اي شركه دهان في العالم. الكلام اللي هتند ان شاء الله هتطلع من الفيديو دون عارف طريقه خف الدهان بتتم ازاي على المسطره وعلى الميزان وعلى المعيار، والفرق ما بين الحاجات دي وخطوره التعامل غلط مع الحاجات دي. بص يا رجاله، ببساطه كده ان شاء الله الموضوع ده هنبسطه. الورنيش والتنر والمصلب دولا يتخفوا بالميزان او بالمسطره، ولكن افضل حاجه هتكون المسطره في خف اي حاجه، وهنوضح ليه. في الاصل الصح بتاع اي حاجه دايما لما نيجي نبص وعايزين نخف اي حاجه، في حاجه اسمها TDS او النشره الفنيه. هو هنا بص كده بيقول ايه؟ CTDS، يعني انظر للنشره الفنيه، دايما تتبع النشره الفنيه. بص هو عامل لك ايه؟ مسطره، بيقول لك خف على المسطره، لازم الخف يكون بالمسطره بالشكل دون، هتحصل على اعلى نتيجه. ولكن في الورنيش واللون اللي هو البيز كوت اللي هي الالوان، ممكن نخفها بالميزان، مش هيكون ضروري المسطره. لكن في بعض الالوان لازم المسطره، ليه بقى؟ هنيجي مثلا معانا نوع فيلر زي دون، نوع فيلر زي ده، لو جينا وزننا الفيلر كده هو يا رجاله، بص ده لتر ودوت لتر، وده لتر ودون لتر. بص احنا كده بنوزن ايه؟ ادي اللون اللي هو الفيلر، بص مدينا كام جرام؟ مدينا 1600 جرام. اللي هيجي ممكن حد يجي يتعامل مع الفيلر دون، الفيلر ده هنفرض ان هو بيتخف مثلا ايه 50% مصلب، او نيجي نبص النشره الفنيه احسن. هنا بيقول لك اشتغل بالمسطره اللي مكتوب عليها 125 تمام. ممكن حد يجيب الفيلر، علبه الفيلر دي عايز يخفها، هو كده فاهم ان هي بتاخد ربعها مصلب وربعها تنر، يقوم جاي عامل ايه؟ ال 1600 يقسمهم على الاربعه، يعني هيديها 400 مصلب و400 تنر. طبعا الكلام دون بلندر خطأ فادح، ما ينفعش. ليه بقى؟ لان هو هنا يقصد المسطره، العلبه دي انت تتعامل معاها ان هي 1000 جرام، مالكش دعوه باللي جوه دون. يعني الخف على الميزان هيخليك تدي كميه كبيره اكتر من اللي هي محتاجاه، اما الخف على المسطره هيخليك تدي الكميه اللي هي محتاجاها بالظبط يعني يا رجاله. طيب ليه هنا بقى ينفع اننا نخف بالمسطره وبالميزان؟ لان ببساطه لو مسكنا دون وزناه هيعمل معانا 1130 جرام تمام. ولو مسكنا الورنيش نفسه الكلير كوت هيعمل معانا 1100، يعني المتوسط هيكون 1. ولو مسكنا التنر هيكون نفس الكلام تمام كده يا رجاله. فدولا الكثافه بتاعتهم واحده، لو خفتهم بالميزان زي لو خفتهم بالمسطره الموضوع مش هيفرق. الخطوره كلها هيكون في لون زي الابيض دوت مثلا، الحاجه اللي هي كثافتها مختلفه عن الحاجه اللي انت هتحطها. انت بتخف دون بايه؟ بتخفه بمصلب وبتخفه بتنر. اللتر بتاع ده، ما هي دي لتر ودي لتر ودي لتر ودي لتر، اللتر بتاع دون 1000 ونص. لو جينا عملنا كده مديك 1400 جرام، 1398 تمام. واللتر بتاع ده 1600، انما اللتر بتاع ده 1000 واللتر بتاع ده 1000 التنر. فما ينفعش اللي انت تخفهم على الميزان، في الحاله دي لازم المسطره، يا رجاله. بص لو خدنا بالنا في العلبه ده يا رجاله مكتوب عليها 150 30، يبقى نختار مسطره اللي مكتوب عليها 150 30، 100 لون، 50 مصلب، 30 تنر. دون هيكون الفصل في الموضوع. وحاجه تانية مهمه جدا ممكن تخف بيها اللي هي الكوبايات. ادي 3 كوبايات يا رجاله، معانا كوبايتين ابيض، بيقول لك ده بيتخف 50%، يبقى اوزن كوبايتين ابيض وياخد النص مصلب ايه بقى؟ يبقى ياخد كوبايه واحده من دي. مفهوم يا رجاله؟ لكن ما يجيش كوبايه زي دي، خصوصا ان هي جايه من تحت ضيقه ومن فوق واسعه، ما اديش قد كوبايه من دي ابيض او مدي نصها ايه مصلب، لا. ليه؟ لان الكوبايه لو عدله ماشي، لكن عندك انت الكوبايه بص عامله ازاي، في الحاله دي برضك خطر تخلي بالك منه.
دي طريقه خف الدهانات يا رجاله. مراجعه سريعه كده على الكلام. افضل حاجه لخف الدهانات زي ما قلنا تشوف النشره الفنيه بيقول لك خف ازاي، وهتكون افضل حاجه في الغالب. على فكره الكلام ده مش في كبسي بس، في اي شركه في العالم يعني معانا هنا اي شركه مش شرط كبسي بس، تخف على المسطره هيحقق لك اعلى وافضل جوده، لانك لو خفيت على الميزان هتدي حاجات اكتر من حقها، هتسمع بعد كده معاك بالسلب، هتخلي اللمعه مش صح والجوده مش صح. بص كده يا صاحبي، ادي مثلا هنيجي نخف دي مسطره اسمها 1:1 او 100:100، يعني ال100 جرام دي مسطره بيز كوت اللي هو اللون. بص هنا تلاقي كبسي بيز، وهنا بردك نفس الكلام. كل مسطره بيكون لها وظيفه. 100%. يعني ايه 100%؟ يعني مثلا احنا معانا الدهان لغايه رقم 8، حطينا دي في الكوبايه هنا كده اهو، ووصل معانا لغايه رقم 8. اديها بقى ال100% بتاعها ازاي؟ اجي على الصف اللي بعديه وافضل ازود لغايه ما اوصل لرقم 8. تمام كده يا رجاله؟ طيب نيجي نلف المسطره كده هتلاقيها بقت بتاعت حاجه تانية. 150:30 يا رجاله. تمام؟ يعني ايه 150:30؟ يعني مثلا معانا هنا ال8، او نخلينا في حاجه غير ال8، ادي ال10. 50 يعني ايه 50 بقى؟ يعني هيزود دي 10 سم، هيزود لك 5 سم دلوقتي. نيجي عند ال10 هنا اهو، تقوم طالع عند ال10 هنا اهو، واخد بالك؟ بص ادي رقم 10 اهو، بص عند الرقم 10. بعد كده بيقول لك 50، بص هتلاقي ال10 الثانيه فين؟ عند ال15. يعني سهل جدا لو انت مش معاك المسطره باي مسطره تشتغل عليها على فكره. وبعد كده بعد كده بيقول لك ايه 30، يعني بعد ال10 هتلاقيه زود لك 3 سم، 3 زودهم بالنسبه لل10. يعني ادي ال10 ونحط هنا مصلب لغايه ال10، ونيجي هنا عند ال10 كام؟ نحط بقى التنر. بص هتلاقيه زود لك 3 فوق الكام؟ فوق ال10 اللي كانت هنا اهوت بعد ال15. الصف اللي على اليمين بيقول لك المسطره دي كام سنتي، يعني صف السنتي 15 16 17 18. اللي معهوش المسطره دي عادي جدا يا جدعان. نيجي حاجه زي هنا كده اهوت نفس الكلام، ده بيقول لك 2:1، وممكن تزود هنا 10% تنر. ادي الاربعه نصهم 4، تيجي هنا 4 بعد كده تزود هنا تنر. نيجي الناحيه دي بتكون خاصه بالفيلر 2، هنا تزود 2 زيها، دي بتكون 4:1:1، وهكذا يا رجاله. يعني يا رجاله مثلا هنعتبر ان نوع فيلر معانا، نوع فيلر اللي هو مكتوب على العلبه 4، طريقه الخف 4:1:1 يا اما 125:25. ازاي نخفه؟ دي مسطره اهي زي ما احنا شايفين بتاعت جلازوريت مكتوب عليها 4:1:1. طب المسطره دي لو بتاعت كبسي او بتاعت ديبون او بتاعت اي شركه مكتوب عليها 4:1:1، هل ينفع؟ ينفع عادي، مش شرط. سيبك من المسمى خالص. يعني احنا الدولاب اللي كان موجود معانا دلوقتي متاح بتاع كبسي، لكن نفس الكلام على كبسي وعلى ديبون وعلى سيكنز وعلى RM وعلى كل حاجه نفس الكلام. تقرا النشره الفنيه، انا معايا العلبه مكتوب عليها في الظهر التالت خف ايه 4:1:1، يعني الاربعه فيلر ياخدوا ربعهم مصلب وربعهم تنر، او 125:25. يعني ال100 ياخدوا ربعهم مصلب وربعهم تنر. انا هنخف مثلا هنحط مثلا ادي الفيلر اللي معانا شويه فيلر، عايزين نعمل مثلا لغايه قد ايه؟ لغايه رقم 2 او رقم 3. خلينا في رقم 2. بص نوزن 2، نيجي عند ال2 اهو يا رجاله، ونبدا اللي احنا ننزل اهوت، او خلينا في الواحد بلاش اهو. ادي رقم 1. شايفين رقم 1 يا رجاله؟ جه عند رقم 1. ومهم جدا العلبه تكون عدله، المسطره تكون عدله، والعلبه نفسها تكون عدله، ما تكونش علبه واسعه من فوق وضيقه من تحت، او واسعه من تحت وضيقه من فوق. نيجي عند رقم 1. تمام؟ بعد كده نيجي الخانه الثانيه. هو هنا بيقول لنا الخانه ايه؟ بصوا كده يا رجاله، 4:1:1، يعني الاثنين هنا نزود بقى 2 الناحيه الثانيه هنا برضو. هيكون المصلب، يعني احنا زودنا عند 1. نيجي بقى عند الواحد الناحيه الثانيه نزود. ادي المصلب، هنفرض ان ده المصلب اهو، ادي كده المصلب. كده احنا زودنا ايه؟ 1 تاني. بصوا بقى يا رجاله، الواحد ده بالنسبه الحته الصغيره دي الربع بتاع ده.
مفهوم يا رجاله؟ يعني من هنا لهنا، من هنا لهنا بقى الحته دي ربع دون، ومن هنا لهنا بردك ربع المسافه ديت. بعد كده معانا عايزين بقى نزود ايه بقى؟ التنر. يبقى نيجي عند الواحد الخانه الثالثه نزود التنر. عادي كده تمام يا رجاله. كده ادينا واحد فيلر، واحد مصلب، وواحد تنر او ادهان، دي خاصه بالفيلر. ممكن نيجي الناحيه الثانيه نهون تكون حاجه دوت مسطره 2:1، يعني الاتنين بياخدوا نصهم، دي خاصه بالورنيش. نيجي مثلا ايه عند رقم 2، عند هي جايه اهو لغايه 2، يبقى نيجي عند الاتنين دي نزود المصلب لغايه هنا اهو، لغايه رقم 2 هنا اهو، وهنا دون التنر نزود التنر لغايه هنا اهوت. دي المسطره بتقول لنا ايه؟ 2:1، وممكن تزود 10% تنر او حاجه لو انت عاوز تزود التنر. فالمسطره دي لو انا معايا سيستم تاني غير الجلازوريت ديت، هل ينفع تشتغل عليه؟ ينفع تشتغل عليه عادي، ما هي 2:1. والمسطره دي لو مش موجوده عادي جدا تشتغل باي مسطره، تشتغل باي مسطره. انا معايا مثلا خامه بتقول لي 2:1 وانا معايا مسطره عاديه، اجيب المسطره العاديه احطها في الخامه اللي انا عايزها، عدلي مثلا 10 سم، يبقى ازود 5 سم مصلب. اي مسطره تنفع، دي مجرد حاجات مترقمه انت تفهم الفكره، مش محتاج للمسطره بتاعه ميدو او كابسي او ديبون او سيكنز او الكلام ده كله، انت مش محتاج لها. انت لو فهمت الفكره خلاص. ادي طريقه الخفه يا رجاله. افضل حاجه هتكون هي المسطره. الدهانات قلنا تتخف بالميزان زي الورنيش مع المصلب وعلى التنر وكثافتهم قريبه، ولكن الافضل هيكون بردك المسطره عشان خاطر تامن نفسك افضل حاجه، لان الورنيش والمصلب والتنر كثافتهم قريبه من بعضها لكن مش زي بعضها. يعني لو بصيت على الفيديو هتلاقي الورنيش وزنه يزيد او يقل شويه مع المصلب والتنر وكلام من ده، انما لو هم نفس الوزن اشتغل عادي مفيش اي مشاكل. التنر مع التنر هتلاقي نفس الكثافه نفس الوزن كل حاجه، لكن ما جيش مع الفيلر مع بعض الالوان زي الابيض دون كثافته مختلفه. يعني لو هنيجي مع الفيلر مثلا لو اتعاملنا معاه ميزان هتلاقي حصل معانا المشكله. اي اضافه اي حاجه خاصه بالفيديو او بره الفيديو، الفيديو في حاجه مش مفهومه يا ريت تسيبها في التعليقات، ان شاء الله هنتواصل مع بعض. كنا شرحنا يعني الفيديو دون قبل كده، ولكن زياده تاكيد حبينا الفيديو يكون عملي، فلو في حاجه مش مفهومه يا ريت تسيبوها لنا في التعليقات يا رجاله. ولو الفيديو طويل شويه قول لنا الفيديو طويل، نختصر الموضوع، ولكن حبينا الفيديو يكون عملي اكتر عن اللي فات علشان خاطر المعلومه تثبت. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.